السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أحمد صافية، وكالعادة رح نكمل على قصتنا. في واحد من الفيديوهات الماضية ذكرت فيه إني سجلت للجامعة عن طريق مكتب، وصار معي قصة طويلة عريضة من وراها، وبهالفيديو رح أحكي عن هالقصة. بعد ما سكنت عند عبد المنان فترة أسبوع تقريبا، رحت واستلمت غرفتي واللي هي كان سكن الطلاب. جهزت الغرفة واشتريت كل الأغراض اللي محتاجها، وإجا اليوم اللي لازم أروح فيه على الجامعة من شان نسجل فيها دخول، إني وصلت على بريطانيا، أخذ رقم الطالب، أخذ بطاقة الطالب، وكمان أخذ جداولي. حملت حمايلي وشلت أغراضي وانطلقت على الجامعة. كنت رايح على جامعة University of Manchester، وهي واحدة من أقوى الجامعات في مجال الهندسة بشكل عام في بريطانيا. طبعا كسنة أولى كنت راح أدرس سنة تحضيري، واللي هي سنة توازي الثالث ثانوي أو البكالوريا، على حسب درجاتك فينك تختار تخصصك المستقبلي. وصلت على الجامعة University of Manchester، جامعة كبيرة كتير وفيها طلاب من كل أنحاء العالم، والطوابير واصلة فيها وين وين. وقفت بالطابور واستنيت هيك لحتى إجا دوري. أول ما وصلت على طول سألتني شو رقم الطالب، أنا طول أعطيتها رقم الطالب، طلعت بالكمبيوتر شيكت هيك، قالت لي والله مو موجود، في ممكن مشكلة صغيرة، أعطيني اسمك وتاريخ ميلادك. فورا أعطيتها أنا اسمي وتاريخ ميلادي، كمان طلعت هيك شيكت بالكمبيوتر وما طلع معها شيء. فقالت لي معلش يمكن في مشكلة بالسيستم، في غلط معين، أعطيني أوراق القبول الجامعة. أعطيتها أوراق قبول الجامعة، أنا طلعت فيهم هيك من نظرة سريعة، قالت لي ترى هي مو جامعتك. لا انت غلطانه، انا 100% بهالجامعه، تاكدي حتى اسم الجامعه موجود على الاوراق. ولا بتقلي هذه مانشستر يونيفرسيتي وانت مقدم على انتو مانشستر يونيفرسيتي، وبيطلع المكتب المقدم عن طريقه مسجل لي بجامعه غير اللي قلت له عليها وضحكان علي. ولانه الاسم مشابه كتير ما انتبهت، وخصوصا معنات كلمه انتو هي في الداخل او في داخل، فانا كل بخبري انه الاوراق اللي معي كلياتهم انتو مانشستر في داخل جامعه مانشستر. احسن واحسن. انت بتذاكر من ورانا ولا ايه؟ شرحت لها اللي صار معي، وانه انا مقدم عن طريق مكتب، واني انا اصلا حاجز سكني قريب كتير مخصوص مشان هاي الجامعه، واني اصلا بشكل عام ماني حابب ادرس جامعه غير هذه الجامعه. ولا بتقلي بصراحه كثير عنا زحمه حاليا، وبشكل عام ما حدا حيقدر يساعدك غير جامعتك الاساسيه. وفي خبر حلو صغير كتير، انه اللي هو جامعتك الثانيه قريبه كتير باخرة الشارع، فخذ هي خريطه صغيره روح وحكيهم. انا على طول باخذ شنطتي وبنطلق عن الجامعه الجديده. اول ما دخلت على الجامعه اجى حدا من الريسبشن قال لي هلو، لا هلو ولا غيره، مانجر. اللي هاو كان يهو مانجر يا ابن الحلال، بدي المانجر. فعلى طول شافني هيك شوي جدي، دخلني عند المانجر فورا. فيجي المانجر يسالني شو القصه، شو صاير، فشرحت له هيك صار معي، قدمت عن طريق مكتب، انا هون ماني دارس من الاخير، انا جاي على اساس ادرس هنيك، وغير هيك ماني دارس، وشكلين ما بحكي. وهي هون بتقلي طول بالك روق، ما مشكلة، كل شيء له حل. فانا على طول هون ارتحت انه ان شاء الله محلوله باذن الله. بتقلي في مشكلة صغيرة، حاليا فيزتك هي على اسمنا، فما عليك الا انك تروح على السعودية تقدم على فيزا جديدة وترجع ان شاء الله. لك عم امزح معك يا بنت الحلال، الواحد ما يمزح معك كمان، انتوا اقوى جامعة بالعالم، زي كرمايكم انا مخصوص. شكلك ما شفتي الفيديو اليوتيوب تبعي لما اخذت الفيزا بطلوع الروح، فاذا كان ارجع واخذها ما. بس لا جد الحمد لله طلعت جامعة قوية كتير، متخصصة فقط بالسنة التحضيري، ومشتركة مع أكبر جامعات بريطانيا، بحيث فينك تكمل تخصصك بعد ما تخلص سنة التحضيري بوحدة منهم. واخذوا مني اسم المكتب اللي انا سجلت عن طريقه، ورفعوا عليه دعوه، ورجعوا لي كل الفلوس اللي انا دفعتها من شان اقدم على الجامعه عن طريقهم. ويا دوب كم يوم وبدا دوامي، وكان اول كلاس عندي هو رياضيات. وصح هذيك الفتره ما كنت عم احكي انجليزي مثل العالم والناس، وماني متعود على اللكنه لسه، ولكن رياضيات هي لغه الارقام، وانا كنت بعتبر حالي كتير شاطر بالرياضيات والفيزياء، ولهيك اصلا اخترت الهندسه من الاساس. وبيبدا الدكتور بان هالكلاس هو حيكون مراجعه لشغلات انتم المفروض تعرفوها من قبل، وبدا بشغلات بسيطه مثل جدول الضرب، شويه الجبرا، كالكولس، جيومتري، وانا لهون ماشي معاه تمام التمام، وفهمان الحمد لله كل شيء. بس الرجال ضل مكمل نمبر ثيوري، دايناميكال سيستم و الى اخره. ما كملنا ساعة واحدة إلا كان الرجال مشي على كل شيء أنا تعلمته رياضيات خلال 18 سنة، ولسه مكمل. وهون جدني الصدمة إنه أنا الدراسة اللي دارسها بالسعودية ولا شيء مقارنة بالطلاب اللي كانوا موجودين، لأنه شباب لسه مكملين معاهم. أنا هون خلاص وصلت حدي تقريبا بعد ساعة من الشرح، ما بقى بعرف شيء أبدا. ومن أول كلاس اكتشفت إذا ما عطيت جهد 110% ما راح أقدر أمشي بالجامعة. وبهيك بدأت حياتي الروتينية.
جلسات أكثر وعملت كويزات، اكتشفت أكثر وأكثر إني ما كنت بعرف شو هي الدراسة أساسا، وإنه ما سموها سنة تحضيري على الفاضي، لأنه فعليا حضرتني لحتى شبعت. اتعلمت كيف اعتمد على نفسي بالدراسة من ناحية بحوثات وكتب من اختيارك الشخصي، لأنه على عكس اللي كنت متعود عليه ما كان في منهج واحد، كان في مواضيع وكيف تتعلم هذه المواضيع شيء راجع لك 100%. كان أغلب وقتي دراسة لحتى يوم من الأيام تقريبا 3 شهور بعد بداية السنة إجا واحد من الدكاترة وجمعني أنا و4 طلاب، كنا كلياتنا من السعودية. جمعنا بالغرفة وقالنا آسف إني هقول هالكلام، ولكن أربعتكم على الأغلب راح ترسبوا. ما بعرف إذا قال هالكلام كان يشجعنا ولا يحذرنا، بس اللي ببالي كل اللي بدي أعمله إني أنجح بس من شان أروح لعنده وأقول له تراك كنت غلطان. وبدأت أدرس أكثر وأكثر. فعليا هي كانت أصعب سنة مريت عليها دراسيا حتى مقارنة بسنوات التخصص تبعتي. كان ضغط عالي والأهل بيحكوك بيسلموا عليك وهيك وبيسألوا كيفك كيف الصحة وكيف الدراسة، ومعقول جيت لهم والله حاس حالي رح أرسب أو من الحكي ما فيني أقول غير الحمد لله كل الأمور تمام الأمور ماشية، وبيسمعوك دعوتين حلوين بترجع الأمل فيك هيك وبتحمسك إنك تكمل وتدرس وتشد حيلك. والله العظيم لولا دعوات الوالدة على الأغلب ما كنت نجحت بالمرة، ولكن الحمد لله نجحت نهاية السنة وقدرت أجيب درجات عالية تكفيني إني أدخل التخصص اللي كان بدي إياه واللي هو الهندسة المدنية. وأنا كنت الوحيد من 4 طلاب اللي كنا في هذيك الغرفة اللي هو فعليا نجح والباقي فعليا كلياتهم رسبوا. كان ببالي إني بدي أروح عند ذاك الدكتور وأقول له إنه تراك كنت غلطان، بس لو وصلت لعنده ما طلع مني غير إني تشكرته إنه عن جد عطاني هيك دفعة قوية إنه لازم أشتغل ولازم أتعب على نفسي، فما قدرت إلا إنه له شكرا على التحذير اللي أعطيتني إياه. إذا وصلت لهالنقطة بهالفيديو فشكرا كثير على المتابعة، بتمنى لا تنسوني من اللايك والاشتراك وسبسكرايب وحطوا هذا النوتيفيكيشن بيل من شو اسمه هذا، ويلا كل واحد على بيته.